اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله على محمد. السلام عليك يا رسول الله. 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 السلام عليك يا أبي بكر الصديق. السلام عليك يا أبي بكر. السلام عليك يا عمر بن الخطاب. السلام عليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل